المبادرات الشبابية اللي بتقوم فيها مؤسسة عامل بالشراكة مع ال UNHCR. نحن لجنة الشباب من مؤسسة عامل حارة حريك موجودين اليوم بمستشفى رفيق الحريري بقسم مرضى السرطان الأطفال. عم نقوم بالرسم على الجدران اللي قمنا فيها بإعادة تأهيل.